تاع العرايس هو اللي يمشي اكثر، oui، تاع و surtout تبقى الحنه. Généralement العروسة تقول لك انا نتزوج خطره واحده، بصح نقدر نولد خطره، زوج، ثلاثه. نقدر الاول ما درتلوش، deuxième ندير له. Mais في العرس oui، يحبوا حاجة vraiment شابه parce que تبان، surtout طبق الحنة يركزوا بزاف عليه، parce que يكومونديو طبق تاع الحنة ويكومونديو معاه طبق واحد اخرين اللي دير فيهم جهاز par exemple. Les cosmétiques. Oui، ال cosmétiques ثاني يديروا فيه، mais basé وكثرتها على طبق الحنه. تقول لك الطبق ماذا بيا يخرج حاجة top، الاخرين معليش ديريهم لي غير في ال simple، حاجة خفيفة برك. Et surtout que الطبق تاع الحنة يقعد لها souvenir. Oui، يقعد لها après، ما تقدر تيتيليزيه كيما قلتي pour le bébé، ال premier bébé، deuxième bébé، تقدر تيتيليزيه soit في الجهاز تاع ال bébé ولا même خطره واحدة اخرى في طهارة ثاني، تقدر اللي تستحفظ عليه، يشد لها، يبقى لها.